بتحسوا ان كلامكم مع الولاد بقى استجواب؟ هم يسكتوا وانتوا تضغطوا؟ ازاي تخرجوا الكلام من غير ما يهربوا منكم ويروحوا لناس بره؟ الولاد في مرحلة المراهقة بيميلوا للسكوت لانهم بيحسوا اي سؤال هو تحقيق او محاولة لفرض السيطرة. السكوت دوت مش دايما تجاهل، ساعات بتبقى وسيلة لترتيب افكارهم المتلخبطة بسبب الهرمونات. جربوا المشاركة مش الاسئلة، يعني ابدأوا بالحديث عن يومكم وتحدياتكم أو غلطة عملتوها، هتلاقوهم بدأوا يفكوا ويحكوا تلقائيا. اختاروا أوقات النشاط المشترك زي السواقة أو المشي، لأن عدم وجود مواجهة بصرية مباشرة بتقلل حالة الدفاع عندهم. اسمعوا أكتر ما تتكلموا، وازرعوا فيهم إن البيت هو المكان الوحيد المسموح فيه بالغلط من غير محاكمة. لما ولادكم هيلاقوا حد بيسمعهم وفهمهم، وقتها هتضمنوا مشاركتكم في حياتهم.